تخيل معايا شخص حلم حياته يبقى محارب قوي، لكنه مش بيقدر يعمل كده بسبب انه اعرج، ولكن بتحصل حاجة بتغير حياته، وهو انه مات على ايد قطاع الطرق واتعاد تجسيده في جسم واحد من عيلة غنية. يا ترى بطلنا جونغ هيقدر انه يحقق حلمه ويثبت قوته في جسم الولد ده اللي هنعرفه في قصتنا النهارده. بس بفكرك تشترك في القناة وتفعل الجرس، ويلا بينا نكمل على طول. بتبدأ قصتنا ببطلنا جونغ وهو بيحكي عن نفسه، بيقول: أنا شيال وبشتغل في شركة تبع النقل واسمها وكالة المرافقة، ودي بتستقبل الطلبات علشان تنقل بضاعة لجهات معينة، وأنا كان نفسي أوصل الحاجات دي وأنا راكب على حصاني علشان ما أتعبش من المشي، ولكني أعرج فمضطر أشيل البضاعة وأمشي بيها على رجلي مسافات طويلة. ولكن في يوم من الأيام وأنا بنقل بضاعة حسيت بشعور غريب جدا، وهو إني مش مرتاح وكأن في حاجة وحشة هتحصل. وأثناء ما احنا ماشيين رئيس الشيالين وقفنا كلنا واتفاجئنا بوجود محاربين مجهولين. وقتها عرفت إيه سبب إني مش مرتاح، وزميل جونغ بيقول له: انا حاسس ان دول قطاع طرق وشكل هيحصل لنا شيء وحش النهارده. وبيقول له جونغ: ما تقلقش، محدش من قطاع الطرق دول يقدر يهاجمنا، لان بعد ما شافوا علم وكالة مرافقة التنين تبع مقاطعة تشيجيانغ، وكمان لما شافوا رئيس المرافقين بيقود القافلة، فاكيد هيترعبوا ويمشوا. وبيقرب رئيس المرافقين لمجموعة قطاع الطرق وبيقول لهم: احنا قافلة وكالة المرافقة، لو ما قلتوش انتوا مين فاحنا هنقتلكم هنا. ولسه رئيس المرافقين بيقول اخر جملة، بيروح واحد من قطاع الطرق مطير دماغه، ورئيس قطاع الطرق بيامر اللي معاه يعملوا هجوم على الشيالين، وفعلا بيهجموا وبيدوروا فيهم القتل، وحرفيا بتبقى مجزرة. وجونغ بيامر الشيالين بانهم يطلعوا كل اسلحتهم علشان يوقفوا الهجوم ده، بس واحد منهم بيكون مرعوب جدا وبيشجعوا جونغ انه يقوم، ولكن بيقول له: دول قضوا علينا كلنا، هنوقفهم ازاي؟ ده حتى المحاربين اللي في مجموعتنا فشلوا انهم يوقفوهم، وبعدين احنا حتى مش هنقدر نهرب بعيد بسبب انك اعرج. بس جونغ بيسيبه وبيجري علشان ينقذ الباقيين، واثناء ما هو بيجري بيقع على وشه بسبب رجله، ووقتها بيقول في نفسه: انا ليه عندي رجل عاجزة زي دي؟ انا بكره نفسي، بس انا لازم اقوم منقذ اللي فاضل، لكن مستحيل ان اعرج زيي يقدر يوقفهم، بس انا هجمع كل قوتي واقوم. وبيقوم جونغ وبيمسك شعلة نار في ايده وبيقف فوق عربية فيها بضاعة، ودي اللي اصلا قطاع الطرق جايين علشان ياخدوها. وبيقول جونغ لقطاع الطرق: اقفوا يا كلاب، لو ما وقفتوش الهجوم ده انا هرمي النار دي على عربية البضاعة واولع فيها. وبيقرب رئيس قطاع الطرق عليه وبيقول له: انت عايز ايه؟ وبيرد جونغ: انا عايز ان كل اللي لسه عايشين من مجموعتي يمشوا بخير. وبيرد الرئيس: طب ولو رفضت؟ وبعدين انت بتهددني بالعربية دي، ما في عربيات تانية هناخد منها اللي عايزينه. وبيرد جونغ: بس اللي انتوا عايزينه مش موجود غير في العربية دي، ويلا قرر بسرعة، هتوقف الهجوم ولا اولع في البضاعة؟ وبيقول رئيس قطاع الطرق: وقفوا الهجوم وسيبوا كل الناجين يمشوا من هنا. وبيقول جونغ للشيالين: يلا هربوا كلكم بسرعة من هنا. بس بيقول له واحد من الشيالين: طب وانت لازم تهرب برضه معانا، انت لو فضلت هنا هتموت. وبيرد جونغ: هيطردوني لو هربت معاكم، فامشوا انتوا دلوقتي. ولسه بطلنا ما كملش كلامه بيلاقي سيف بيرشق في جسمه، ووقتها وهو بيطلع في الروح بيروح رامي النار اللي في ايده وبيولع في كل قطاع الطرق اللي موجودين، وبيولع هو كمان معاهم. وبيكمل جونغ حكي وبيقول: وفي الوقت ده انا مت من غير ما احقق حلم حياتي، وهو اني ابقى محارب معاه حصان قوي بينقل عليه البضاعة، ولكن ما قدرتش بسبب اني اعرج، وبقيت اشتغل شغلانات حقيرة بسبب الموضوع ده، وبقيت شيال لمدة 30 سنة. ولكن وقتها حسيت اني ما متش وان جسمي بارد. وبيفوق جونغ وبيلاقي نفسه متجسد في جسم شخص تاني، وبيبقى في ناس ملمومة عليه وبيحاولوا يفوقوه. وبيقول جونغ في نفسه: انا حاسس كاني اتعرضت لضرب مميت، وبعدين انا ليه حاسس كاني سكران كده؟ وبيبص جونغ في بركة مياه بيلاقي انعكاس لوشه، وبيتصدم لما بيشوف نفسه وبيقول: هو الشخص اللي ظاهر في انعكاس المياه ده انا؟ وبيرد عليه واحد من اللي واقفين: ايوه، هو انت مش قادر تتعرف على نفسك؟ انت السيد الرابع لوكالة مرافقة التنين السماوي، واسمك ليه جونغ ريونغ. وبيقول جونغ في نفسه: الشخص اللي اتجسدت في جسمه هو ابن جونغ الصغير، بس ده كان اكبر مغفل في العالم لانه ما كانش عنده موهبة في فنون القتال ولا في الدراسة، واسوأ حاجة حصلت له ان والدته توفت بسبب وباء،
وعلشان هو ما عندوش فنون قتالية اخواته استبعدوه من حرب الخلافة، وبسبب انه مغفل ملوش لازمة كان بيضيع فلوسه على الشرب والسهر مع البنات. وفي يوم من الايام نط من البحيرة وانتحر، وده بسبب ان اخوه الكبير ساب كل بنات العالم وعرض الجواز على البنت اللي هو بيحبها، ولكنه كان حب من طرف جونغو بس، وده اللي خلى البنت توافق بسهولة على اخوه. وكل ده حصل من 30 سنة، ووقتها كنت انا لسه موظف جديد في وكالة مرافقين التنين، ولكن دلوقتي انا اتولدت من جديد في جسم الشخص الضعيف ده. وبيسأل الشخص اللي واقف جنبه وبيقول له هو انا عندي كام سنة؟ وبيرد الشخص انت ليه حضرتك بتتكلم معايا بطريقة رسمية كده؟ انا جانغ سام المساعد بتاعك. عموما انت حاليا عندك 22 سنة، انت صغير على انك تموت بسبب بنت رفضتك. المهم ده مش وقت انك تقعد تتعرف على نفسك، قوم وروح بيت الملك بسرعة، لانه قال لي مجرد ما انت تفوق تروح له هناك. وبيروح جونغ لبيت الملك، واول ما الملك بيشوفه بيقول له هو الشائعات اللي بتتقال دي صح؟ هو انت فعلا حاولت تنتحر علشان البنت اللي بتحبها تتجوز اخوك؟ وبيتوتر جونغ وبيقول في نفسه ارد اقول له ايه؟ انا لازم افكر كويس قوي قبل ما اقول اي حرف. وبيرد جونغ الاشاعات دي مش صح، انا وقعت وانا ماشي في البحيره، ما كانش قصدي انتحر ولا حاجه. وبيقول له الملك يعني انت ما كنتش بتحب البنت دي؟ كده مش هتبقى متضايق من مراسم جواز اخوك صح؟ ووقتها بيقول جونغ في نفسه انا لازم ما اكدبش المره دي كمان واقول شويه من الحقيقه. وبيرد جونغ لا انا كنت بحبها فعلا، بس لما كنا صغيرين، ولكن دلوقتي ما عنديش اي مشاعر اتجاهها، ده انا كمان اللي همسك مراسم فرح اخويا. ولكن الملك بيحدف عليه خنجر وهو متعصب انه ضحك عليه وقال له ان الاشاعة دي مش صح، وبيقول له انت حقير وجبان، عايز تنهي حياتك بدل ما تقاتل؟ انت لسه صغير على الانتحار والحياة قدامك، بعدين هو انت مع اصغر مشكلة هتواجهك هتحول للانتحار؟ ده انت كده تقتل نفسك احسن. ووقتها بيقول له جونغ بقى المرة الوحيدة اللي تديني فيها حاجة خلال ال 22 سنة اللي عشتهم تديني خنجر انهي بيه حياتي. وبيقول جونغ في نفسه انا خمنت ببساطة ان العلاقة بين جونغ وابوه كانت وحشة، فلازم بقى اعيش الدور واخد فرصتي. وبيكمل كلامه للملك زي ما تؤمر يا ابويا، انا هستخدم الخنجر زي ما انت عايز. ووقتها بيستغربوا جدا الملك وبيقول في نفسه الولد ده دايما بيتقال عليه انه جبان، من امتى بقى بالجراءة دي؟ وبيمشي جونغ وبيجي واحد من حراس الملك وبيقول له جونغ حصل له تغيير كبير عن ما كان قبل كده. وبيرد الملك انا فعلا ملاحظ كده، بس للأسف أنا فقدت الخنجر بتاعي علشان هو أخده، بس ده من حسن حظه إنه أخده، علشان لو راح بيه لوكر القمار بتاعه وحد عرف قيمة الخنجر ده وأخده واداله فلوسه، فكده هيبقى سدد شوية من الديون اللي عليه. ولكن أنا عايز أعلمه حاجة تخليه ما يصرفش كتير، أنا هخلي قاعة العاصمة ما تدهوش ولا جنيه لمدة سنة كاملة، وده هيبقى اختبار لجونغ. وبيخرج جونغ لجانغ المساعد بتاعه، وبيفضل جونغ رايح جاي عمال بيفكر، وبيستغرب جانغ وبيقول له هو انت ليه رايح جاي كده؟ وليه كل شويه تبص على جزمتك؟ وبيقول له جونغ انا ببص لرجلي، بس هو انت مش حاسس اني بمشي بشكل غريب؟ وبيرد جانغ لا مشيتك طبيعيه عادي. وبيقول جونغ في نفسه انا عشت 52 سنه اعرج، اول مره اجرب احساس اني امشي بطريقه طبيعيه على رجلي الاتنين. وبيقول له جانغ هو انت هتروح تلعب قمار النهارده؟ على فكره انت مش هيبقى معاك فلوس الفتره اللي جايه علشان تلعب بيها، فعلشان كده لازم تتحكم في الفلوس شويه، وده امر من الملك ان ما تاخدش فلوس نهائي لمده سنه. وبيرد جونغ شكله كده بيعاقبني، ولكن هو انت فاكر ان هموت من الجوع من غير فلوس قاعة العاصمة؟ انا هبدأ اشتغل في وكالة المرافقين وهبقى محارب مرافق. وبيتصدم جانغ وبيقول له ازاي محارب مرافق؟ انت لازم تبقى في المستوى التاني في الفنون القتالية، وانت ما تعرفش اي حاجة عن القتال اصلا. وبيقول له جونغ على فكرة مش كل المحاربين لازم يتقنوا الفنون القتالية، انت ما سمعتش عن المرافق جورين ولا ايه؟ وبنعرف ان جورين ده مصطلح بيتقال على العلماء اللي نجحوا في الامتحان الاقليمي، وزمان وكالة المرافقين عينت العلماء دول علشان يعلموا باقي المرافقين القراءة والكتابة، وده لان العلماء دول ما كانوش بيعرفوا يمارسوا الفنون القتالية، فدي كانت شغلتهم، وبسببهم الوكالة بقت متطورة اكتر، والعلماء بقوا دعم كبير جدا لوكالة المرافقين. ووقتها بيقول جونغ لجانغ انه هيروح النهارده الامتحان الاقليمي، وبيروح جونغ لقاعة هانغزو، وبيبقى هناك في عدد كبير جدا من الناس، وبيسألوا جانغ هو انت متأكد فعلا انك عايز تمتحن الامتحان ده؟ وبيرد جونغ بغرور ايوه، وكمان متأكد ان هفوز فيه.
وبيقول جونغ في نفسه انا بسبب اني كنت اعرج وخلوني شيال اتعلمت القراءة والكتابة وكنت بقدر اكتب كتب، واكتر حاجة كنت بكتبها هي اجابات امتحان الاختبار الاقليمي، فانا اكيد فاكر كل الاجابات وده اللي مخليني واثق اني هنجح فيه. وبيجي المسؤول عن الامتحان وبيقول ان كل اللي عايزين يمتحنوا يدخلوا القاعة، وبعد شوية الكل بيدخل ومن ضمنهم جونغ. ولكن قبل ما تتقفل البوابة بيجي شخص بيجري وبيقول استنى ارجوك انا كمان عايز ادخل امتحن. وبيدخل الشخص وبيبدأ الامتحان، وجونغ وهو قاعد بيمتحن بيقول في نفسه انا مش عايز انسخ الاجابات اللي حافظها زي ما هي، ولكن انا عايز اكتب شوية من دماغي علشان ما يبانش اني حافظ الاجابات. وبيبص جونغ جنبه بيلاقي الشخص اللي جه متأخر وبيكون متضايق جدا لانه جاب فرشة غير فرشة الكتابة بالغلط. وبيقول له جونغ هو مش الفرشة دي اللي بتستخدم في الفنون القتالية؟ اكيد جبتها بالغلط فخد بتاعتي سلف. وبياخد الشخص فرشته وبيشكره جدا. وبيخلص جونغ الامتحان وبيطلع لجانغ اللي بيبقى مش مصدق انه خلص بالسرعة دي، وبيلاقي جونغ الشخص اللي قبله جوه جاي بيديله فرشة الكتابة وبيشكره. وبيقول له جونغ لو ما وراكش حاجة ايه رأيك انك تعزمني على مكرونة في اي مطعم قريب؟ ولكن الشخص بيرفض وبيقول له انه مشغول وفي اقرب فرصة هيعزمه، وبيسيبه وبيمشي. وبيقول جونغ في نفسه الشخص ده بخيل قوي، ده انا كنت ناوي اكل مكرونة من غير فلوس على حسابه. ووقتها جنغ بيدي جونغ فلوس وبيقول له انا هشارك معاك فلوسي لحد ما السنة اللي بيعاقبك بيها الملك تخلص، ويلا بينا نروح دلوقتي المطعم وناكل مكرونة. وبيروحوا سوا وبيلاقوا المطعم زحمة جدا، وصاحبة المطعم بتقرب على جونغ وبتقول له الدور الاول والتاني من المطعم مليانين جدا، وده بسبب ان السيد بويونغ اجر الدور التالت كله ليه هو واصحابه. وجونغ لما بيسمع الاسم ده بيأمر جانغ انهم يمشوا من هنا وياكلوا في مطعم تاني احسن. ولكن بيجي شخص عملاق قد جونغ مرتين مثلا وبيقول له السيد بويونغ طلب مني ان اجي اخدك للدور التالت. وبيتضايق جونغ وبيقول في نفسه يا ريتني ما كنت جيت هنا من الاساس. وبيروح جونغ للدور التالت، وهناك جونغ بيشوف واحدة جميلة كده وبيتصدم لما بيشوفها، وبيقول البنت دي واحدة من أجمل 3 بنات في مدينة هانغزو، ودي اللي اتسببت في انتحار الشخص اللي أنا في جسمه حاليا، معقول هي دي جو يونغ؟ وبنلاقي بو يونغ بيقول لجونغ أنت يا حقير مش هتحيي أخوك الكبير. وبنعرف ان بيونغ ده هو اخو جونغ الكبير اللي هيتجوز حبيبة جونغ، وواحدة جنب بيونغ بترحب بجونغ. وبيستنتج جونغ وقتها ان البنت الجميلة اللي شافها في الاول مش هي جو، وبيتعصب بيونغ عليه وبيقول له انت يا حقير واقف ساكت كده ليه؟ هي مش حبيبتي بترحب بيك. وبيقول له جونغ انه اسف، بس بيكمل بيونغ تهزيء وبيقول له انا بصراحة مش عارف ازاي شخص ملوش لازمة زيك وما عندوش قوة اتولد في عيلتنا. وبيقول جونغ في نفسه اعتقد انه بيعمل كده علشان غيران مني لاني وسيم طويل وهو وشه شبه الضفدعة، فبيحاول بقى يعوض النقص ده بانه يهزق فيا. ده مثير للشفقة جدا بصراحة، ولكن اهم حاجة ان امشي من هنا في اسرع وقت. وبيقول له جونغ انا همشي بقى انا دلوقتي، ولكن واحدة من اللي موجودين اسمها جيم بتقول له انه يقعد ياكل معاهم الاول. وبيتريق عليه واحد من اللي موجودين وبيقول لبويونغ خليه ياكل يا عم، ده من ساعة ما دخل هنا وهو ما شالش عينه من على الاكل. ووقتها بيونغ بيرمي اكل لجونغ وبيقول له شكلك جعان قوي يا عيني، خد دول بقايا الاكل بتاعنا. وبيتعصب جونغ جدا لكنه مش بيبين، وبياخد الاكل وبيشكر بيونغ وبيقعد قدام البنت الجميلة علشان ياكل. والموجودين وقتها بيقعدوا يتكلموا عن الامتحان الاقليمي، ولكن جونغ مش بينطق وبيقول له بيونغ ما تقول رأيك عن الامتحان بما انك كنت بتدرس وانت صغير فاكيد عندك شوية معلومات. وبيقول شخص هناك ايوه بما انك كنت في وكالة المرافقين فانا متأكد انك تعرف معلومات عن قطاع الطرق اكتر مننا. وبيقول جونغ في نفسه شكل الكلاب دول عايزين يخلوا شكلي وحش قدام البنات اللي قاعدة بأي طريقة، بس انا هوريهم بما ان هم اللي بدأوا. وبيبدأ جونغ وقتها يتكلم عن كتب كتير جدا هو قراها وكمان المواضيع اللي في الكتب، ووقتها الشخص اللي تريق عليه حس بالاحراج هو وبيونغ. وبيقول بيونغ في نفسه هو ازاي المعتوه ده عرف كل الحاجات دي؟ ووقتها البنت الجميلة بتقعد تضحك بسبب ان جونغ كسف اللي بيتريقوا عليه. وبيقول جونغ في نفسه البنت دي عمالة تضحك عليهم ومحدش فيهم قال لها كلمة حتى، اعتقد ان البنت دي بيونغ واصحابه بيحاولوا يخلوها تعجب بيهم،
يا ترى مين دي؟ وبيبص لها جونغ اكتر وبيحس انها شبه الولد اللي اخد منه قلمه ساعة الامتحان. وبتقول البنت: انا اسفة اني بحييك متأخر كده، بس انا اسمي ناو غونغ، والرئيس الحالي للقصر الجنوبي اسمه سويغا كاغو، وهو يبقى جدي. وبيقول جونغ في نفسه: انا دلوقتي اتأكدت ان البنت دي كانت متنكرة في هيئة ولد وراحت الامتحان علشان محدش يعرفها، بس فرصة ان اتعرف على حفيدة القصر الجنوبي دي فرصة ما تتعوضش، ودي شخصيتها قوية واخوها بيتسمى بالعبقري المبارز، وعلشان كده بيونغ هيموت وانها تديله ريق، ولكن انا لو اتعرفت عليها بشكل اعمق هيبقى معايا حليف قوي في الحرب المستقبلية. وبيدخل جونغ في مناقشة معاها على احوال البلد، وفي اخر الكلام بتقول له غونغ: الكلام معاك ممتع، في اقرب فرصة هنتكلم تاني اكتر. ووقتها بيتضايق بيونغ جدا وبيقول في نفسه: الولد ده فاز في النقاش، انا كنت بحاول اني اهينه قدام حبيبته جو ولكني فشلت، انا محرج جدا دلوقتي. وبعدها بيقول للي موجودين: كفايه كلام بقى وخلونا نشرب حاجه سوا، ولكن استنوني في الدور اللي تحت، وانت يا جونغ خليك قاعد معايا هنا. وبيمشي الكل وبيقول بيونغ لجونغ: قول ايه اللي اخدته خلاك اتغيرت بالشكل ده؟ وبعدين واحد زيك المدينة كلها بتتكلم عنه انه حاول ينتحر، فازاي لك عين تخرج من بيتك؟ لا، وده كل مرة بتخرج فيها بتذل فيها عيلتك. وبيرد جونغ: بس انت يا اخويا اللي دعيتني لهنا، فانا جيت، لولا كده ما كنتش خرجت من بيتي اصلا. وبيقول له بيونغ: ايه يا اخويا دي، انت اخدت عليا قوي، ده انت عار على العيلة، ما تنساش نفسك، انا هكسر لك طقم اسنانك دلوقتي. وبيقول له جونغ: انت عايز تعمل ايه يعني، هتضربني؟ انا عارف ان كل الناس في المدينة عارفين موضوع انتحاري، ولكن في شيء واحد محدش يعرفه غيرك، وهو انك طفل غير شرعي. وبيتعصب بيونغ جدا وبيهجم على جونغ وبيقول له: انت هتتقتل على ايدي. وبيحس جونغ وقتها انه مش هيقدر يتصدى لضربته دي، ولكن ضربته بتكون ابطأ مما هو متصور فبيقدر يتفاداها. وبيقول له بيونغ: انت بتصد هجومي يا كلب، انا هعمل هجوم اكبر. وبيفضل بيونغ يوجه ضربات لجونغ ولكنه بيقدر يتصدى لهم كلهم. وبيقول جونغ في نفسه: معقول المغفل ده هو اللي بطيء ولا انا اللي سريع؟ ولكن انا ممكن استغل الوضع واجرب اضربه. وبيديله جونغ بالبوكس في وشه ومناخيره بتقعد تنزف. ووقتها بيونغ بيتعصب جدا وبيقرر انه هيدشمله، وبيحس جونغ انه مش هيقدر يتصداها، فبيرمي طبق سوداني على الارض بيخلي بيونغ يقع على ظهره. واصحاب بيونغ وهم في الدور اللي تحت بيحسوا بالضرب اللي بيحصل فوق. وبيقول جانغ مساعد جونغ في نفسه: يا ترى انت عامل ايه دلوقتي يا جونغ؟ اتمنى تكون كويس فوق. وبيقول جونغ لبيونغ: انا اسف، صدقني ما كنتش اقصد اعمل كده. وبيقول جونغ في نفسه: بيونغ كان عامل هجوم اقل حاجه تتقال عنه انه هجوم من الدرجه الاولى، ازاي انا قوي للدرجه اني عرفت اصده؟ انا اتضح ليا ان جسم الواد جونغ اللي انا فيه ده كان بيمتلك فنون قتاليه. وبيقوم بيونغ وبينزل في جونغ ضرب بالبوكسات. ووقتها بتيجي البنت غونغ وبتتصدم لما بتلاقي بيونغ بيضربه، وبيقول لها: لا، الموضوع مش زي ما انت فاكره، احنا كنا بنهزر مع بعض بس. وبتقول له غونغ: انت بتعامل اخوك جونغ معامله وحشه جدا قدام الكل، ودلوقتي ضربته لدرجه ان مناخيره نزفت. عموما سواء ده كان خناقه عائليه او لا، فانا ماليش دعوه، وانا همشي دلوقتي لان وراها حاجات كتيره. وبيترجاها بيونغ انها ما تمشيش، بس جونغ بيكون مبسوط وبيقول في نفسه: اليوم انتهى باخ وحش بيضرب اخوه. وبيجري جانغ على جونغ وبيطمن عليه، بس وقتها جونغ بيساله وبيقول له: هو انا اتعلمت الفنون القتاليه قبل كده؟ وبيرد جانغ: ايوه، انت كنت متدرب كويس جدا من لما كان عندك 12 سنه. وبيتصدم جونغ وبيقول له: انت بتتكلم جد؟ امال ليه الكل بيقول اني فاشل في الفنون القتاليه؟ وبنشوف ان في دبان كتير جه حوالين جونغ واتلم عليه، وبيقدر جونغ انه يموته بسرعه جدا. وجانغ بيقعد يتكلم معاه، بس وقتها بيحس جونغ باحساس غريب، وهو انه جانغ بيتكلم ببطء جدا، وبيستغرب انه حاسس ان كل حاجه بتحصل بطيئه. وفجاه بيحس بحرقان غريب في صدره كانه بيطلع نار منه.
وبيأمر جونغ انه يروح يجيب له مياه بسرعة. وبيحس جونغ ان احساس النار ده بيزيد، وقلع هدومه وبيلاقي ان فعلا في نار بتطلع من صدره، وان مكتوب بالنار كتابة غريبة على صدره. وبيفتكر جونغ ان في حياته السابقة لما حرق قطاع الطرق وقتها اتحرقت تعويذة غريبة اسمها الخيزران واخترقت جسمه. وبيقول جونغ في نفسه معقول بسبب قوة التعويذة دي فانا حاسس ان كل حاجة حواليا بطيئة. وبيجيله جونغ بالمياه وبيستغرب ان هدوم جونغ محروقة. وبعدها بيقول له صحيح بكرة اكتمال القمر ولازم تروح للملك، لان مرة كل شهر بتروح تتعشى هناك معاه، وكمان باقي اخواتك جم من السفر، يعني هتتجمعوا انتوا الاربعة مع بعض. وبيقول جونغ في نفسه معقول الشخص اللي انا في جسمه كان بيقعد ياكل مع ابوه مرة في الشهر بس. وبيجي تاني يوم وجونغ بيبقى قاعد على السفرة مع اخواته جاب وايول وبيونغ ومعاهم الملك. وبيقول جونغ في نفسه انا مش عارف ازاي هاكل مع الاخوات دول عاملين زي الذئاب. وبيحس ان بيونغ متضايق جدا، فبيفتكر ان جانغ قال له انه اجل الفرح بتاعه علشان كده متضايق. وبيتكلم جاب وبيقول انا كنت بفكر ان اخلي جونغ يشتغل لانه خلاص بقى كبير وكفايه بقى لعب وتضييع فلوس على القمار، ويبدا بقى يساعد اخوه الكبير ويتعلم الحرف. وبيقول له اخوه ايول ده من امتى الاهتمام ده؟ ابونا الملك مفكرش اصلا يعمل معاه كده. وبيرد جاب بسبب اني سمعت ان في حاجة كبيرة حصلت له، وبصفتي اخوه الكبير فقررت اني هعتني بيه من النهاردة. وبيقعدوا يتناقشوا مع بعض وبيتعصب الملك عليهم وبيقول لهم اخرسوا انتوا هتمسكوا في بعض وانا قاعد وسطكم. ووقتها بيجي حارس الملك وبيقول له في راجل جه من فرع هانغزو علشان يزورنا ومعاه ضباط مسلحين وعايز يشوفك. وبيقول الملك معقول مدير الفرع جاي لهنا بنفسه؟ وجونغ بيتبسط اول ما بيسمع كده وبيقول بيونغ ده كان في امتحان من كام يوم في قاعة هانغزو وبيتم الإعلان عن قائمة اللي نجحوا في أوض الكتابة، ولكن الثلاثة الأوائل بيجوا المسؤولين بنفسهم علشان يهنوهم ويدوهم النتيجة، وأنا حضرت الامتحان أكيد جايين علشان يهنوا أبويا الملك. ووقتها بيقول جونغ في نفسه يا ترى ليه مدير الفرع جاي بنفسه مش حد من المسؤولين؟ وبيطلع الكل بره القصر علشان يقابلوا مدير الفرع، وبيكون موجود مدير الفرع ومعاه كذا شخص تاني. وبيرحب مدير الفرع وانغ بالملك وبيقول له الملك وحشني بقالي كتير ما شفتكش، ولكن انت جاي تعمل ايه في نص الليل كده؟ وبيقول له وانغ هو انا جيت في وقت مش مناسب ولا ايه؟ وبيرد الملك يا عم احنا نرحب بيك في اي وقت، بس قول لي لقيت اللي انت عايزه؟ وبيرد وانغ ليه بتتكلم بالالغاز كده؟ ايوه انا لقيت السياده، ولكن دي مش الشيء اللي انا جاي لك علشانه النهارده. هو في الواقع انا جاي لهنا علشان اسلم ورقه امتحان. ووقتها بيقول جونغ في نفسه شكل بيونغ كان عنده حق لما قال انهم جايين يسلموا ورق الامتحان، ولكن معقول يكون هو مصنف من الثلاثه الاوائل؟ وبيقول بيونغ في نفسه انا هطلع من الاوائل واخيرا ابويا هيعترف بيا. وبيقول وانغ أنا جاي أسلم نتيجة الامتحان لواحد من عيالك حقق نجاح باهر في الامتحان، وهو المفروض يجي أي حد من المسؤولين، ولكن أنا حبيت أجي بنفسي لأنه بيت الملك. وبيأمر وانغ الأشخاص اللي معاه إنهم يطلعوا الأدوات علشان يعلن عن النتيجة. وبيقرب بيونغ لمدير الفرع وبيقول في نفسه أكيد أنا اللي فزت وهيكرموني على إجاباتي الجامدة في الامتحان، أنا وقتها هقدر إن أخلي اتفاقية جوازي تتم في ميعادها. ياه أنا بقالي كتير قوي مستني يوم إني أتكرم ده. وبيمسك وانغ ورقة وبيقول الشخص اللي حصل على درجات ممتازة في المدينة كلها هو لي جونغ، يا ريت يجي وياخد عقيدة الامبراطور. ووقتها بيتصدم كل اللي موجودين ومن ضمنهم الملك واخوات جونغ. وبيقول واحد من اللي واقفين معقول في حد من بيت عشيرة التنين السماوي نجح في امتحان الدراسات العالية؟ ده حدث تاريخي لان دي اول مرة حد من العيلة دي يطلع من الاوائل. وبيونغ بيبقى متعصب جدا وبيقول له وانغ اكيد في حاجة غلط يا مدير الفرع، انت اكيد اتلخبطت في الاسم بس. وبيجي جونغ وبيرحب بوانغ وبياخد عقيدة الامبراطور وبيقول اقسم اني هتمسك بتعليمات جلالة الامبراطور. وبيقول جونغ في نفسه انا بعد ما كنت اعرج ماليش لازمة اتعدت سيدي واخدت فرصة كويسة دلوقتي ان اقدر اثبت نفسي وابقى اقوى، ده انا هقدر اعمل عشيرة لو عايز وهقدر ادمر اي شيء صعب هيواجهني. انا متحمس جدا لدرجة ان عايز اصرخ من الفرحة. وبيقول له وانغ انت هتيجي لاسياد بيت هانغ بنفسك في يوم 21 من الشهر، فقريت بقى تكون عملت اي انجاز تقدر تثبت نفسك بيه. ووقتها بيقرب الملك لوانغ وبيقول له وهو متعصب تعالى انا عايز اتكلم معاك شوية معلش.
وبيروح وانغ مع الملك وبيقعدوا سوا، وبيقول له الملك وهو متعصب: هو انت فاكر اني مش عارف انك بتعمل كده علشان تخدعني؟ هو يعني جونغ يستحق لقب الباحث الاول؟ انت اكيد عملت كده لغرض معين. هو انت فاكر اني مش هبقى قادر مثلا ان اشيلك من منصبك اللي انت فيه حاليا؟ وبيترعب وانغ منه وبيقول له: علشان اكون صادق معاك، انا كنت فاكر ان هطلع بمصلحه منك لما اقول لك اخبار كويسه زي ان ابنك من الاوائل، ولكن اقسم لك ان ابنك فعلا من الاوائل. انا ما عملتش كده علشان حاجه يعني، حتى بص. وبيديله وانغ ورقه امتحان جونغ اللي فيها اجاباته، وبيمسك الملك الورقه وبيتصدم وبيقول في نفسه: مستحيل، دي اجابات عميقه وغنيه وبتتكلم عن الواقع الحالي ومعبر عن كل حاجه بشكل منطقي. وبيقول الملك لوانغ: هو انت متأكد انه هو اللي كتب الاجابات دي؟ ازاي حقير زي ده يكتب كده؟ ده طول عمره سيء في الفنون الادبية والقتالية كمان، وحاولت اعلمه كتير ولكنه دايما بيثبت لي انه ملوش فايدة. شكل الولد ده قدراته اتحسنت لما كان هينتحر في البحيرة. وبيقول له وانغ: بما ان ابنك بيونغ برضه جاب درجات كويسة، فالاتنين هيبقى عندهم امتحان تاني اسمه امتحان العاصمة، هيتعمل خلال شهر. وبيقول الملك في نفسه: ده لو جونغ قدر يعدي الامتحان ده كمان هيبقى عنده فرصة كبيرة انه يبقى مسؤول حكومي، ودي الطريقة الوحيدة اللي هتخلي جونغ ناجح في حياته. وبيقول له وانغ: انا اسف علشان اتعصبت عليك وانت جايب لي اخبار حلوة زي دي، بس قول لي موضوع ان جونغ بقى من الاوائل هينتشر لحد فين؟ وبيعرف وانغ انه هينتشر في مدن كتيرة جدا، وبيطلب منه الملك انه يطبع 10,000 ورقة ويلزقهم في كل حتة ويوزعهم على الناس بالخبر ده. بس وقتها بيقول وانغ في نفسه: الموضوع ده هياخد وقت كبير وفلوس كتيرة جدا، انا هجيب منين كل ده؟ وزي ما يكون الملك قرأ افكاره، وبيروح مطلع صندوق مليان قطع ذهبية وبيقول له ان ده تمن الحاجات اللي هيعملها واكتر كمان. وبيمشي مدير الفرع وانغ وهو مبسوط جدا، وبيقول كويس انه جه بنفسه لهنا. وتاني يوم الصبح بيونغ بيبقى في الاكاديميه والكل جاي يهنيه بانه نجح في الامتحان وكانه هو اللي من الاوائل ولا حاجه. اما جونغ بيبقى قاعد هو وجانغ ومفيش حد معبره اصلا. وبيقول جانغ: ازاي كل الناس دي جايه تهني بيونغ؟ هو مش مكسوف من نفسه بعد الاحراج اللي اتعرض له امبارح لما عرف انه مش من الاوائل؟ ولكن وقتها جونغ بيبقى في دنيا تانية وبيقول في نفسه: انا قدرت اني افهم القدره اللي عندي اللي بتخلي كل حاجه بطيئه حواليا، وهو اني لما بكون متوتر القدره دي بتشتغل، بس هي بتبقى مفيده ليا لاني هقدر استنتج حركات وضربات الخصم اللي قدامي لو دخلت معركه. ولكن انا من غير فنون دفاع عن النفس هموت تاني في اي وقت، فلازم احسن قدراتي واقدر ان احرك ايدي ورجلي بشكل اسرع، وجسمي دلوقتي عنده القدره انه يعمل كده. وبيقول له جانغ: اوعى تكون متضايق بسبب بيونغ، ده كل اللي هو فيه ده بسبب امه اللي فضلت تدعمه لمده 10 سنين. لو انت حاسس بالوحده فتعال نخرج ونتفسح شويه. وبيرد جونغ: لا انا مش عايز حاجه، روح بس هاتلي اكياس رمل او اي حاجه تساعدني في التدريب علشان اخدهم واروح للجبل. وبيقول له جانغ: طب وليه قررت كده فجاه؟ وبيرد جونغ: ما انا قلت لك قبل كده ان هدفي هو اني ابقى اقوى. وبيجيب جانغ الحاجات اللي جونغ طلبها وبيفضلوا يجروا بسرعه جدا كنوع من انواع التدريب لحد ما جونغ بيوصل لقاعه هانغزو، وهناك بيقابل وانغ وبيديله الحاجات اللي جابها له جانغ. وبيقول له وانغ: انت اثبتت انك راجل عظيم وقوي، بسبب كده انا هديك هدايا صغيره وهي 50 قطعه حرير من انظف الانواع. وبيشكره جونغ وبيسيبه وبيمشي، وبيروح جونغ للسوق وبيقرر انه هيبيع قطع الحرير اللي معاه ب20 قطعه فضيه. وبيتضايق جونغ وبيقول له: انت بعت حرير غالي بسعر رخيص علشان بس تاخد اي فلوس تصرفها على حاجه تافهه؟ وبيقول له جونغ: حاجة تافهة ايه يا عم؟ أنا جعان وما كانش قدامي أي طريقة أجيب بيها فلوس غير إني أبيع الحرير ده بأي تمن، ويلا بينا بقى نشوف مكان ناكل فيه. وبيروحوا سوا لمطعم وبياكل جونغ أكل يخليه شبعان لمدة أسبوع مثلا، وبيكملوا بعدها ماشية. وبيلاقي جونغ واحد بيبيع هدوم حرير فبيقرر إنه يشتريها لجانغ، وجانغ بيبقى مستغرب جدا لأنه مجرد مساعد عند جونغ، إزاي هيلبس حرير؟ وأثناء ما هما ماشيين بيقول جونغ: أنا عايز أحضر مراسم السفينة النهاردة بالليل، إزاي هقدر إن أوصل لهناك؟ وبنعرف إن في جدول توزيع وده في مجموعة مهمات بتتوزع على السفن، ولما بيجي الليل المهمات دي بتتوزع. وبيقول له جانغ: بس ده لازم تكون مدير مستواك عالي علشان تقدر تحضر، لكن عموما احنا نقدر نكلم الملك ويخلينا نحضر. وبيقول له جونغ:
احنا هنقدر نحل الموضوع ده بس لما نوصل لهناك بالليل. وبيقول له جنغ بس انا حاسس انك بقيت شخص مختلف، ده زمان لو الملك قال كلمة واحدة كنت بترتجف من الخوف. بس قول لي هو ايه السبب اللي مخليك عايز تحضر مراسم السفينة؟ وبيقول جونغ في نفسه في يوم من الايام جت مهمة ضخمة من اشخاص اثناء مراسم السفينة بالليل، ووقتها كل الاشخاص اللي كانوا جايين مع المهمة اتقتلوا واتاخد كل الحاجات اللي كانت معاهم، وكل اللي ماتوا دول كانوا زمايلي وكانوا بيحبوني ومش بيتنمروا عليا بسبب ان كنت اعرج. فانا عايز اروح اشوف لو اتفضل حد منهم هناك فاحاول انقذه وكمان انتقم للي ماتوا. ولكن وهم ماشيين بيتفاجئ جونغ بالبنت الجميله غونغ اللي قابلته في المطعم مع بيونغ ومتنكره في لبس ولد زي ما كانت عامله ساعه الامتحان، وبيلاقيها جونغ واقفه ورا باب وزي ما تكون بتحاول تبص على حاجه من غير ما حد يشوفها. وبيقرب جونغ عليها وبيقرر انه يبين نفسه انه مش عارف انها بنت وهيتعامل على انها الولد اللي كان معاه. بس هي اول ما بتشوفه بتسأله هو مين وبتتظاهر انها زي ما يكون اول مرة تشوفه، بس بعدها بتقوله انا افتكرتك، مش انت الشخص اللي سلفني قلم في الامتحان صح؟ وبيرد جونغ كلامك صح ولكن قول لي انت بتعمل ايه هنا؟ وبترد غونغ سمعت ناس جوه بتتكلم عن العبقري اللي حصل على لقب الباحث الاول وبيقولوا انه هيبدأ يشتغل في منظمة المواكب، بس قول لي ايه اللي جابك انت لهنا؟ وبيرد جونغ عليها حضرتك اللي واقف قدامك ده هو الباحث الاول. وبتقول غونغ معقول انت يا جونغ اللي فزت باللقب ده؟ وبيبداوا الاتنين يرحبوا ببعض وبتقول له غونغ على اسم مستعار ليها غير اسمها الحقيقي. وبيقول جونغ في نفسه هي ليه مستمره انها تتنكر، ولكن برغم كده هي مش قادره تخفي جمالها الحقيقي اللي بيظهر لما بتضحك. انا متاكد انك مش عارفه اني عارف هويتك الحقيقيه بس في الوقت المناسب هعرفك. وبيبقى جونغ هيسيبها ويمشي ولكنها بتوقفه وبتقول له ايه رايح ناكل سوا مكرونه؟ انت نسيت اني وعدتك اننا في اقرب فرصه هناكل سوا؟ وبيقول جونغ في نفسه انا دلوقتي اتاكدت انك جايه مخصوص لهنا علشاني، بس يا ترى ايه السبب؟ وبيقول لها جونغ لا في وقت تاني بقى اصلا انا مشغول. وبتتعصب غونغ وبتقول له ده انا واقفه مستنياك بقالي وقت طويل. وبيرد جونغ هو مش انت قلتي انك جايه هنا بالصدفه برضه؟ وبترد غونغ بصراحه انا كنت عايز اتعلم الطريقه السريه لتقليل تكاليف المنشاه. وبيقول جونغ في نفسه ما انا كلمتها عن كل تفاصيل الموضوع ده لما كنا في المطعم، هي عايزه اعيد الكلام تاني ليه؟ بس شكلها مهتمه جدا بالامور دي برغم انها مش من عيله غنيه يعني. وبيقول لها جونغ انت باين عليك انك لابسه هدوم كويسه وبشرتك وشكلك بيدل انك من عيله غنيه. وبيفضل جونغ يقول لها كلام من النوعيه دي وبيحاول انه يبين لها انه عارف انها بنت متنكره بس بطريقه غير مباشره. وبيتفاجئ جونغ بان ابو الملك جاي وبيقول لغونغ تعال نروح ناكل المكرونه زي ما انت عايز ولكن عندي شرط، انت اكيد عارف ان الشخص اللي جاي علينا ده ابويا وانا متاكد انه هيسالني مين اللي واقف معاها دي، فعلشان كده لو سال قول اننا اتعرفنا على بعض ساعه الامتحان وانا جيت علشان اخد كتاب كنت مديهولك، وكمان انا طلبت منك تديني تذكره الفعاليه بس انت رفضت. يا ريت تنفذي اللي قلتهولك وانا لو قدرت ان احضر الفعاليه بسببك فانا هعزمك على اكله جامده وكمان اي اسئله عايزه تعرفيها هجاوبك عليها. وبيقرب الملك على غونغ وبيقول لها هو انت مين؟ وبيتوتر غونغ وبيقول جونغ في نفسه اتمنى تجاوب الاجابات اللي انا حفظتها لها. وبتتوتر غونغ وبتقول له انا طالب من يانغ جو وبقيت انا وجونغ اصحاب من لما اتقابلنا في الامتحان وشرف ليا ان قابلت حضرتك. وبيقول لها الملك اول مره اتعرف على صاحب لجونغ ولكن قول لي انت عملت ايه في الامتحان؟ وبتقول له غونغ انها نجحت وبيقول لها الملك ان باين عليها انها متفوقه ومجتهده كمان وبتتكسف جدا غونغ. وبيقول واحد مع الملك ده الطالبه دي من العشرة الاوائل في الامتحان واتكتب اسمها في قاعه الكتابه وفي الاخر طلعت صديقه جونغ. ووقتها بيقول الملك في نفسه الواد جونغ ده ذكي وحكيم وطلع بيعرف ينقي اصحابه. وبيقول جونغ في نفسه انا لقيت اسمها في القاعه ولما سالت اسم مين ده قعدوا يتوهوا، انا مصدوم انها من العشرة الاوائل. ووقتها بيجي بيونغ هو واصحابه واول ما بيونغ بيشوف الملك موجود بيتوتر وبيسأله الملك هو انت كنت فين؟ وبيرد بيونغ انا كنت باكل انا واصحابي في مكان واصروا ان كلنا نمشي سوا. ووقتها بيقول جونغ في نفسه يا كذاب ده انت سكران لدرجة ان هيغمى عليك. وبعدها الملك بيقول لجونغ صحيح انت ما قلتليش حاجة عن الفعالية اللي هتحصل. وبيرد جونغ انا وصديقتي كنا عايزين نحضر ولكن قلت لها ان مش هيدخلوا اكيد الناس الغريبة فكنا هنمشي بقى. وبيتعصب الملك وبيقول له
ايه اللي انت بتقوله ده؟ يعني صديقتك جاية من بعيد علشان تحضر وفي الاخر تمشي كده؟ انا هدخلكم انتوا الاتنين. وبيضحك جونغ بخبث وبيقول اخيرا خطتي نجحت. وبيدخلوا سوا لجوه، وجونغ بيشكر غونغ جدا لانها السبب اللي خلاه يحضر الفعاليه دي. وبيبدا جونغ يشرح لها الحاجات اللي موجوده في الفعاليه، اللي من ضمنها عربيات زرقاء بتتوزع في سريه للقوات اللي تحت سلطه الملك. وجوه العربيات دي في قطع فضه وغنايم جايه من ارض المعركه، وكمان مجوهرات. وهي عموما كلها حاجات سريه ما ينفعش اي حد يشوفها او يعرفها. وبيكتب الملك ورقة كبيرة وبياخد شخص منه وبيقول دلوقتي أنا هعلن عن بداية الفعالية. وبنعرف إن الفعالية دي بتبدأ في وقت متأخر من الليل وبتفضل مستمرة لحد ما الصبح يبقى قرب يطلع. ولكن قبل ما الفعالية تبدأ بيسمع اللي موجودين صوت جرس غريب، وغونغ بتسأل جونغ عن إيه مصدر الصوت ده، وبيقول لها اتقالي بس شوية وهتشوفوا اللي هيحصل. والملك بيقول ده شكلهم وصلوا، مش عارف أعمل إيه. وبيقول جونغ في نفسه الكل مصدوم من الصوت ده ومش عارفين ايه مصدره، وانا خلال خبرتي الكبيرة فانا مش متعود ان اسمع صوت زي ده. اعتقد ان هيحصل شيء خطير انا كنت مستنيه. ووقتها بيقول قائد اسمه سونجي محدش يخاف يا جماعة، ولكن خليكم مستعدين لأي حاجة هتحصل. ووقتها بيؤمر حد انه يفتح البوابة، واول ما بتتفتح الكل بيتصدم من الاشخاص اللي واقفين بره. وبيقول جونغ دول الاحياء الموتى. وبيتكلم القائد بتاع مجموعة الأحياء الموتى دول وبيقول أنا تبع طائفة موسان واسمي دو هونغ كيونغ، وقبل 5 أيام في مدينة شينهيلينغ كان في سفاح قتل 100 ضابط ومدني وبعدها هرب، وأنا أخدت شوية من الموتى وجبتهم علشان ينتقموا من اللي قتلهم، وأنا هنا علشان طائفة التنين السماوية تساعدني أجيب حق الموتى دول. وبيقرب على القائد سونجي وبيقول له احنا موافقين طبعا اننا نساعد طائفة موسان اللي عملت انجازات عظيمة للبلد، تعال معايا علشان نتناقش في الموضوع ده. وغونغ بتبقى متفاجئة من الاموات اللي موجودين، وبيقول لها جونغ ما تخافيش كده، ده انا الاحياء بالنسبة لي هم اللي بقوا مخيفين اكتر من الاموات اللي في الزمن ده، حتى لو هم شبه الاحياء بس هم في الاول والاخر مجرد جثة. وبتسأله غونغ عن ايه الفايدة اللي هتاخدها طائفة التنين السماوي لما تساعد الأموات دول، وإن أكيد هياخدوا فلوس في المقابل. ولكن جونغ بيقول لها إن المساعدة اللي هتحصل من غير فلوس، وده لأن لو اتعاملوا مع الأموات عن طريق إن ياخدوا مصلحة منهم فده هيعرضهم إن حظهم يبقى وحش لمدة 3 سنين قدام، فلازم يقدموا خدمة من غير أي مقابل. وبيقول جونغ في نفسه أنا فاكر إن في حياتي السابقة حصل موضوع زي ده، وطائفة التنين السماوي ساعدت الطائفة دي بحسن نية، ولكن في الآخر اتعرض عدد كبير من المحاربين للقتل، فعلشان كده أنا لازم أقنع طائفة التنين إنهم يرفضوا إن يساعدوا طائفة موسان. وبيقول سونجي احنا قررنا اننا نقبل طلب الموتى علشان نساعدهم، والكل هيروح لجبل غاماكسان بكرة الظهر، ولكن كل المحاربين بيكونوا رافضين بسبب ان ريحة جثث الموتى بتكون وحشة جدا، وكمان الموضوع في مخاطرة كبيرة في حياتهم. وبيقول جونغ في نفسه حلو قوي الكلام ده، اغلب اللي موجودين رافضين اصلا فكرة المساعدة، فعلشان كده انا هستغل الموضوع وهخليهم يصمموا على الرفض ده. ولكن بيقوم بيونغ وقتها وبيقول لازم الطلب ده يترفض، انا اسف ولكن احنا هنروح مع الموتى لمكان مجهول، ليه ما يروحوا هم بنفسهم وينتقموا. وبيقول له قائد طائفة موسان طب ينفع توضح لي سبب الرفض؟ وبيرد بيونغ كل الموتى دول من الموريم وموضوعهم يخص افراد الموريم، فليه بقى طائفة التنين تتدخل وهي اصلا بره الموضوع وهتعرض نفسها للخطر على الفاضي. وبيرد قائد موسان انت فاهم الموضوع غلط، الموتى دول فقدوا حياتهم اثناء ما كانوا بيحاولوا يمسكوا السفاح اللي يعتبر شر عظيم للمدينة. ولكن بيونغ بيحاول بكل الطرق انه يشكك في كلام القائد، ووقتها بيقول جونغ في نفسه اول مرة الولد بيونغ ده يعجبني كلامه، ده عمال بيشكك في كلام قائد موسان. ولكن بيتفاجئ جونغ ان في شخص قاعد جنب بيونغ بيمليه الكلام اللي بيقوله، يعني هو مش جايب الكلام ده من نفسه زي ما هو كان فاكر. ووقتها بيقول سونجي للمحاربين هو انتوا كلكم بتفكروا زي بيونغ؟ وبيرد واحد منهم هو مش نفس الطريقة ولكن هي قريبة جدا من طريقة تفكيره. وبتقول غونغ لجونغ دلوقتي الكل شبه رافض، هل نرفض احنا كمان؟ وبيرد جونغ لا، مهما كان التمن ما طالما ده طلب من الموتى فلازم يبقى في سبب خاص جدا يخلينا نرفضه،
وبعدين الموتى دول كانوا محاربين، واحنا من غيرهم ما كانش هينفع يبقى لنا بلد ولا هنفضل عايشين لحد دلوقتي. وكمان كل اللي حصل ليهم ده بسبب سفاح كانوا بيحاولوا يقتلوه علشان يحموا باقي افراد المدينة. باختصار يعني افراد المرم الميتين دول ماتوا علشان وطنهم، فاحنا لازم نعاملهم معاملة كويسة ونقبل طلباتهم. ووقتها بيتصدم جونغ وبيلاقي ان كل الموجودين سمعوه وهو بيتكلم وبيقول سونجي مساعدة طائفة موسان لينا زمان حاجة ما ينفعش تستخبى عن اللي موجودين، فعلشان كده أنا مصدق كلام جونغ وإجابتي في الموضوع ده هي نفس إجابته. وبيستدعي قائد اسمه بوك وبيقول له أنت اللي هتقود المحاربين والموتى وتروح بيهم للجبل. ولكن بيجي جاب أخو جونغ وبيقول لسونجي مش هينفع إن الكل يروح للجبل هناك، لأن كمان 15 يوم هيبقى في مهمة تسليم الرز لمقاطعة فوجيان، والموضوع ده عايز كل افراد طائفة التنين السماوي انهم يبقوا موجودين علشان يقوموا بالمهمة دي. بس سونجي بيقول له انه هيجيب له ناس جديدة تخدم في الطائفة. ووقتها جونغ بيفاجئ الكل وبيقول انا كمان هروح مع المحاربين للجبل. وبيقول له بيونغ انت عايز تروح رحلة هتستمر لمدة شهر بحاله؟ انت اتجننت ولا ايه؟ وبيقول جونغ في نفسه انا لازم اروح معاهم لان هيحصل كارثة هناك، فلازم اوقفها باي شكل. وبيكمل جونغ كلامه من فضلكم عينوني كمرافق للمجموعة اللي رايحة للجبل. وبيقول له سونجي ما ينفعش طالب زيك يبقى ماسك مجموعة بحالها، انا عارف انك عايز تاخد خبرة من ارض المورم، ولكن احنا عندنا ناس هتخدم الموتى وتاخد بالها منهم، ما تتعبش نفسك. وبيقول له جونغ بس انا بسعى ان ابقى محارب واروح مغامرات، ولو انا ما دخلتش السكة دي فمالوش لازمة بقى ان اقعد ادرس شؤون ادارة الموكب. وبيقول له سونجي انت عايز تقنعني يعني علشان مش هتروح للجبل فبقى كل اللي بتدرسه ملوش لازمة؟ ده انا كنت فاكرك اصلا مش مهتم بالحاجات دي، معرفش ايه اللي حصل لك. وبعدين صحيح مش معنى انك من الاوائل اللي نجحوا في الامتحان فانت كده بقيت راجل حكيم بقى، بس انت عايز تتخلى يعني عن كونك طالب وتبقى محارب او مرافق. وبيرد جونغ ايوه ده حلم حياتي. وبيفتكر جونغ كلامه زمان مع زميله وان نفسه يبقى محارب. وبيقرب جونغ على المحاربين اللي موجودين وبيقول لهم انا عايز اسألكم سؤال بس، هل كونك محارب احسن من لما تبقى موظف حكومي؟ طب هل انتوا ندمانين على السنين اللي ضيعتوها وانتوا محاربين؟ وبيردوا يقولوا لا مفيش اي واحد فينا ندمان، احنا فخورين جدا اننا محاربين. وبيقول جونغ لسونجي انت سألتني عن سبب رغبتي ان ابقى محارب، فاجابتي هتكون زيهم كده، انا عايز ابقى محارب موكب. وبنعرف ان محارب الموكب هو مصطلح بيتقال على الناس اللي تعمقوا في شغلهم، وهو انهم بيحاربوا دايما بسيفهم، والكل بيحلم انه يبقى محارب موكب واسمه يتخلد. وحاليا في 4 محاربين مواكب في البلد وبيتقال عليهم لقب المحاربين الأربعة العظام، وواحد منهم من طائفة التنين السماوي وهو اخو جونغ، وده بقى ملك موكب التنين وبقى أسطورة في البلد كلها. ووقتها سونجي بيفاجئ الكل وبيقول يا محاربين الموكب الولد جونغ هيكون محارب زيكم وهيروح معاكم لجبل غمكسان وهتكونوا تحت قيادته. ووقتها بيتصدم الكل، بس جونغ بتبقى الفرحة مش سايعاه وبيقول أخيرا حققت حلمي اللي بحلم بيه من سنين طويلة. ووقتها بيبدأ سونجي يوزع مهمات على المحاربين، ولكن فجأة غونغ بتقول استنى انا كمان عايز ابقى محارب موكب، وانا حصلت على المركز العاشر في الامتحان اللي اتعمل مؤخرا وهكون مبسوطة جدا لو وظفتوني كمحارب موكب. وبيستغرب جونغ وبيقول لها انت بجد عايزة تروحي للجبل؟ المهمة دي صعبة جدا، اصعب بكتير مما تتخيلي، مش هتقدري تعيشي حياة طبيعية، وكمان في اوقات هيطلب منك انك تنامي وسط الجبال والحقول، يعني باختصار حياتك هتبقى معرضة للخطر. وبترد غونغ عادي انا مش طالب ضعيف علشان ما اقدرش اتحمل شوية ايام في مهمة زي دي، وعلى الرغم من ان الموضوع هياخد 5 ايام علشان توصلوا لجبل غمكسان، ولكن انا اعرف طريق مختصر هيخلينا نوصل في 3 ايام بس، لان اتولدت هناك في المدينة وحافظها كويس. وبيقول لها سونجي ده المحاربين بيروحوا هناك كتير جدا واكيد حافظين الطريق، فازاي انت جاية تقولي انك عارفة طريق مختصر؟ انت هتقدري تتحملي مسؤولية كلامك ده؟ وبترد غونغ اراهن بعمري كله ان عارفة الطريق ده. وبيقول جونغ في نفسه دي بتتصرف زي ما تكون راجل مش ست، انا فخور اننا اصحاب. وبعدها بشوية الملك بيتكلم مع سان وبيقول له انت شايف ان فعلا جونغ حلمه انه يبقى محارب موكب؟ وبيرد سان ايوه اكيد ما شفتش الفرحة على وشه كانت عاملة ازاي. وبيرد الملك
ولكن ده كان ما يعرفش أي حاجة عن الفنون القتالية، إزاي هيقدر يبقى محارب؟ بس أنا شايف إن عنده عزيمة كبيرة وهيفضل محارب طول حياته ويدخل في مغامرات وحروب، مش زي أخوه اللي فضل محارب لمدة 3 سنين أو 4 وبعدها خلاص. وبيرد سان: صح كلامك، ولكن أنا أعرف محارب زيه وكان عنده عزيمة كده وقدر بعد 40 سنة يبقى مالك لأكبر موكب في منطقة جيجيانغ، فالموضوع هيبقى مذهل لو هو فعلا ناوي يبقى كده. ولكن لو عايز يبقى محارب مشهور هيبقى لازم يدخل حرب مع اخواته سواء كان بمزاجه او لا، وكمان في احتمالية انه يموت في مهمة من المهمات زي ما اي محارب بيموت. وبيرد الملك: في ال20 سنة اللي هو عاشهم لاحظت ان انجازاته في الفترة الاخيرة مبهرة جدا، وانا كابوه مش عارف هو ازاي اتغير كده. ولكن صحيح البنت اللي عايزة تنضم لمهمة المرافقة وتبقى محاربة هي كمان ما تعرفش هوايتها ايه. انا حاسس انها قوية جدا وكمان شكلها مبدعة في الفنون القتالية، ولكن هي ليه اتنكرت في هيئة ولد علشان تقرب من جونغ؟ وبيرد سان: عندك حق، انا كمان لاحظت ان طريقتها مع جونغ كويسة جدا وشكلها مؤدبة كده، شكلها من عيلة محترمة وغنية. وبيقول له الملك: ماشي، بس انا برضه عايز اعرف برضه هوايتها، ويا ريت تبعت محارب موكب كويس يبقى مع جونغ ويرشده ويدعمه. وبيرد سان: في واحد اسمه بغا وده احدث محاربين الموكب، وقدر انه يتغلب على معظم قادة المواكب، وده عن طريق سيفه القوي اللي بيعتبره سلاحه المهم، وكمان عنده خبرة كبيرة في جبل غمكسانا. وبيقول له الملك: خلاص تمام، انا هختار الشخص ده يبقى مرافق لجونغ. وبنروح بعدها لبيونغ وهو ماشي مع اخواته وبيقول: معرفش ازاي الحقير ده اللي ما يعرفش حاجة عن الفنون القتالية بقى محارب موكب. وبيقول له اخوه جاب: انا مش مصدق انه رايح لمهمة مرافقة وهو اصلا عنده امتحان قريب، ولكن اعتقد انه هيقدر يعدي في الامتحان ده لان كان من الاوائل في الامتحان اللي فات. وبيقول له بيونغ: انا مش عارف انت ليه بتقعد تشكر فيه كتير كده، وبعدين حتى لو كلامك صح فالامتحان التاني مختلف تماما عن اول امتحان، فمش من السهل انه يعدي فيه. وبيضحك جاب بسخرية وبيقول له: هو انت ناوي تشارك في الامتحان ده وتعديه ولا ايه؟ اصل المرة الاولى انت عديت منه بسبب رشوة دفعتها امك، ولكن المرة دي امك للاسف مش هتعرف تعمل كده، فشوف بقى هتعدي ازاي. وبيقول اخوهم ايول: انا حاسس ان جونغ نضج في الفترة الاخيرة دي، وكمان ابونا الملك بقى يعامله معاملة كويسة، ده اداه خنجر الفولاذ. وبيتصدم بيونغ وبيقول: هو ازاي يديله حاجة قيمتها عالية زي الخنجر ده؟ وبيجي يوم المهمة وكل المحاربين بيركبوا فوق أحصنتهم وفي طريقهم لجبل غمكسان، ولكن جونغ بيبقى تعب جدا من ركوب الحصان، وخصوصا ان اول مرة يجرب فمش عارف يبقى متوازن عليه. وبيكون جنبه المحارب بغا وبيقول له جونغ: هو انا ما ينفعش اخد استراحة شوية؟ انا تعبت جدا من القعدة دي. وبيرد بغا: طلبك مرفوض، احنا لازم نوصل لمنطقة تشانغ هوك النهاردة قبل ما الدنيا تليل، فمش هنأجل رحلتنا علشان حضرتك تعبت وعايز ترتاح. وبيتضايق جونغ وبيقول في نفسه: هو الحقير ده هيعمل نفسه قائد عليا؟ وبعدين المنطقة دي قريبة وهنوصلها بسرعة، فمفيهاش حاجة لو ارتحت شوية، ولكنه شكله عامل مؤامرة ضدي. وبيقول له بغا: لو انت تعبت من ركوب الحصان فايه رأيك تنزل وتاخدها ماشية؟ انا مش فاهم بصراحة، امال لو انت كنت شايل حاجة على ظهرك بقى كنت هتعمل ايه؟ وغنغ بتقول لجونغ: حاول تقاوم، انت لو فضلت كده مش هتقدر تكمل لحد ما نوصل، حاول تفرد ظهرك كده وتظبط نفسك وهيبقى في توازن. وبيعمل جونغ تعليماتها وبيقدر يرجع توازنه على الحصان، وبيقول في نفسه: بما انها من نامجونغ فطبيعي تبقى عارفة طريقة ركوب الحصان. وبتقول له تعليمات اكتر، ووقتها بيحس جونغ انه بقى هو والحصان شخص واحد. بس بيجي بغا وبيزعق للحصان وبيخلي الحصان يطلع يجري بغنغ، وغنغ مرعوب وبيحاول يوقف الحصان، وبيقول في نفسه: انا لو وقعت من فوق الحصان هيبقى شكلي وحش قوي، انا لازم احاول اتحكم فيه واوقفه. ولكن بيستخدم جونغ قدرته اللي بتخلي كل حاجة حواليه بطيئة، ووقتها بتقل حركة الحصان وبيقف. وبعد 6 أيام بيبقى جونغ ماهر في ركوب الأحصنة بفضل تعليمات غنغ، وبيقطف وردة بيديها الغنغ، ولكنها بتقوله: انت تقدر تدي الوردة دي لجو حبيبتك القديمة مش أنا. وبيستغرب جونغ جدا وبيقول لها: انت عرفت منين الاسم ده؟ وبترد غنغ: يا عم ده المدينة كلها كانت عارفة قصة الحب اللي بينكم، ولكن قول لي هو ايه اللي خلاك معجب بيها هي؟ وبيرد جونغ: ده بسبب انها واحدة من اجمل 3 بنات في المدينة، ولكن انا ما كنتش بحبها علشان شكلها، انا كنت بحبها هي،
وكمان الشكل مش بيفرق بالنسبة لي أصلا، وعموما أنا ما كنتش بحبها أصلا. وبتقول له غنغ: مش بتحب مين يا عم؟ ده انت رميت نفسك من البحيرة علشانها. وبتحاول غنغ انها تغير الموضوع وبتقول له: ما طالما احنا طريقنا طويلة كده، بتقول لي ايه الكتب اللي ذاكرتها وخلتك من الاوائل في الامتحان؟ وبيقعد يقول لها جونغ عن معلوماته. واثناء ما هم ماشيين بغى رئيس المرافقين بيقول: الكل يقف. وبيقرب جونغ منه وبيشوف اللي حصل، بس بيقول له بغى: هو ايه اللي جابك؟ وبيرد جونغ: مش المفروض لما يحصل حادثة أو حاجة كل المحاربين يتجمعوا سوا؟ وبيرد بغى: أنت شكلك ما تعرفش حاجة عن عالم المحاربين. بص يا حبيبي، احنا كمحاربين لما بنلاقي ان حد مش بيعمل اي مهام او ملوش لازمة، بنخليه بقى يعمل لنا الاكل ويغسل لنا هدومنا والحاجات دي. وبيقول له جونغ: انت كلامك مش منطقي، ولكن هو انت ليه متأكد يعني ان معرفش حاجة عن المحاربين؟ ايه اللي خلاك تستنتج كده يعني؟ وبيرد بغى: طب تمام، انا هسألك سؤالين، لو جاوبتهم صح هنفذ لك اي حاجة تطلبها، ولكن لو جاوبت غلط هخليك تعمل لنا العشاء النهارده، وهيبقى بكمية كبيرة تكفي كل المحاربين والشيالين وكمان الأحصنة. وبيقول جونغ في نفسه: الشخص ده شايف نفسه قوي عليا وعايز يذلني بأي طريقة، ولكني مش هسمح له يعمل كده. وبيقول له جونغ: تمام، لو أنا اللي كسبت هخليك أنت اللي تعمل الأكل ده كله، يلا قول إيه سؤالك؟ وبيقول له بغى: شايف جذع الشجرة اللي مرمي هناك ده؟ في علامة سرية بيسيبها عليه المحاربين، علشان لو باقي المحاربين تاهوا من بعض يقدروا يلاقوا بعض عن طريق العلامة دي. قول لي بقى اسم العلامة السرية اللي مكتوبة وايه نوعها كمان. وبتتعصب غنغ وبتقول له: انت كده اتعديت حدودك، انا وجونغ دي اول مهمة مرافقة لينا، وانت عايزه يجاوبك على سؤال ما يعرفش اجابته غير المحاربين العظماء؟ ده مش عدل. وبيرد بغى: مش فارق لي اول مهمة ولا لأ، ما طالما هو محارب فلازم يعرف حاجة زي دي. وبيقول له جونغ: خلاص كفاية رغي، ركز بقى واسمع الإجابة. يا ترى جونغ هيقدر يجاوب صح على السؤال؟ ويا ترى مين اللي هيفوز في الآخر في التحدي ده؟ وهل جونغ هيقدر يثبت نفسه كمحارب قوي؟ كل ده واكتر هنشوفه سوا الجزء اللي جاي. فارد بقى تقدر تعب يا صاحبي وتشترك في القناة وتفعل زر الجرس علشان يوصلك كل جديد احنا بنقدمه، وما تبخلش عليا باللايك، اللايك ببلاش وده اللي بيدعمني، والكومنت الحلو الجميل اللي زيك. بس كده اشوفك على خير ان شاء الله في فيديو جديد، ويلا نقول سلام.